السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأخ بيسأل بيقول كلمة لا حول الله هل هي اختصار لكلمة لا حول ولا قوة إلا بالله، ولا فيها إساءة أدب مع الله سبحانه وتعالى؟ صلوا على سيدنا وحبيبنا النبي صلى الله عليه وسلم. كلمة لا حول الله دي فيها سوء أدب مع الله سبحانه وتعالى، وهذه من الأشياء التي تخالف العقيدة. مفروض عليك تقول لا حول ولا قوة إلا بالله، لكن لا حول الله دي فيها سوء أدب مع الله سبحانه وتعالى، لأنك بتنفي الحول عن الله سبحانه وتعالى. ما نقولهاش تاني. النبي عليه الصلاة والسلام قال لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة. فأنت بتحرم نفسك من كنز من كنوز الجنة وبتخالف العقيدة في نفس الوقت. من الحاجات التانية يا جماعة اللي بتخالف العقيدة، واحد يشوف حد معاه خير أو ربنا أنعم عليه بنعمة يقول لك شوف، يدي الحلق للي بلا ودان. هذا اتهام لله سبحانه وتعالى بعدم الحكمة. انت بتقول ربنا بيديله وهو ما يستاهلش، فانت مين عشان تقول كده؟ في بعض الناس يقول لك ده رزق الهبل على المجانين. رزق الهبل على المجانين؟ لا، رزق الهبل والمجانين على الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى هو الذي يرزق الجميع. واحد تاني يقول لك ده فلان ده لا بيرحم ولا بيخلي رحمة ربنا تنزل. مين هو عشان يمنع رحمة ربنا سبحانه وتعالى؟ هذه فيها سوء أدب مع الله سبحانه وتعالى. بعض الناس يقول لك شاء القدر. هذه مشيئة القدر. القدر مليش مشيئة. المشيئة هي مشيئة الله سبحانه وتعالى. بعض الناس يقول أحد أصحابه يا أخي ده أنت شكلك غلط. إزاي تقول شكلك غلط وربنا قال ولقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم؟ ما ينفعش تقول فلان شكله غلط. أنت بتعترض على خلقة الله سبحانه وتعالى. بعض الناس يقول لك ده إيه اليوم الأسود ده؟ ده إيه السنة السوداء دي؟ ما ينفعش. أنت كده تسب الدهر. ربنا سبحانه وتعالى قال لا تسبوا الدهر فأنا الدهر أقلب الليل والنهار. فدي بعض الحاجات اللي بتخالف العقيدة، والتشاؤم والتطير والحلف بغير الله سبحانه وتعالى، وسب الدين وسب الله وسب الإسلام ولعن الحيوانات. كل الحاجات دي يا جماعة نبتعدوا عنها. خلي لسانك طيب، خلي ابتسامتك جميلة، تبسمك في وجه أخيك صدقة. لسانك ده اللي هيطلع الوحش وهتاخد عليه ذنوب، تقدر تخليه يطلع الحلو وتاخد عليه حسنات. خليش الشيطان يضحك عليك. قول الكلام الطيب. شوف بيقول لك ربنا سبحانه وتعالى جعل للسانك سجنين، الأسنان والشفتين، عشان خاطر تمسك نفسك. ربنا يكرمكم ويبعد عنكم كل شر يا رب العالمين.